السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الكرام في قناة يلا معنا فلسطين. مرحبا بكم من هذا المكان الديني، مرحبا بكم من قلب الخليل النابض، من ساحات الحرم الإبراهيمي الشريف في مدينة خليل الرحمن في فلسطين. اليوم رح ناخذكم معنا في جولة حتى نتعرف على تاريخ الحرم الإبراهيمي الشريف برفقة الأستاذ نضال كاتب بدر. خليكم معنا لنهاية الحلقة حتى تعرفوا متى تأسس الحرم، وما هي الحجارة الكبيرة الموجودة هنا، وما هو تاريخ الحرم. ويلا معنا فلسطين. يلا امشوا معانا عفلسطين عفلسطين، وضرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب. متابعينا الكرام، نحن الآن موجودين أمام الحرم الإبراهيمي الشريف، وأمام ما يسمى بالحير وبالساحات الخارجية للحرم. أستاذ نضال كاتب بدر، يعطيك العافية، حياكم الله. بدنا لو سمحت تعرفنا على المكان اللي احنا موجودين فيه الآن، وتعرفنا على بداية بناء الحرم الإبراهيمي الشريف، وتعطينا فكرة عن هاي الحجارة الكبيرة اللي انبنى منها الحرم. سمعنا كثير حكايات عن تاريخ بنائه، بدنا تعطينا الحقيقة عن هذا التاريخ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تاريخ بناء المسجد الإبراهيمي يعني تحوم حواليه شبهات كثيرة. من هذه الشبهات ما يعني نقل عن التلمود الذي كتب بأقلام أحبار يهود. الرواية بتقول بأن الرب أرسل الملك جبرائيل اللي هو سيدنا جبريل عليه السلام إلى الملك سولومون سيدنا سليمان عليه السلام، وقال له إن الرب يأمرك أن تبني حيرا حول قبر جدك إبراهيم. فنهض سليمان من فوره وأمر جنده وركبوا خيلهم وتوجهوا إلى أرض كنعان، وأمر سليمان عليه السلام الجن ببناء هذا الحير الذي خلفنا. هذه الرواية يعني تقول بأنهم تعبوا يوما كاملا من عملية البناء، وعندما غربت الشمس أوحى الرب إلى سليمان بأنك قد أخطأت المكان يا عبدي يا سليمان. فقال سليمان وكيف لي يا رب أن أعرف مكان دفن جدي إبراهيم عليه السلام؟ فقال انظر حولك فسترى عمودا من نور. فنظر سليمان حوله فوجد عمودا من نور، ثم توجه إلى مكان هذا العمود. وقيل بأن يعني سليمان قد أخطأ المكان في منطقة بئر حرب الرامة وجاء إلى هذا المكان. كيف فند أهل الاختصاص هذه الرواية من حيث القبول أو الرد؟ بداية الرواية تقول بأن الرب قد أوحى، وهذا فيه وحي، وفي مثل هذه يعني الأمور الأنبياء لا يخطئون. الرواية تقول بأن جبريل عليه السلام كان موجود، بمعنى أنه كان بإمكان جبريل عليه السلام أن يدل سيدنا سليمان على مكان قبر إبراهيم. الرواية تقول بأن الجن قد بنوا، بمعنى أنه كان بإمكان الجن أن يدلوا سيدنا سليمان على مكان قبر إبراهيم. الرواية تقول بأن ابن حيرا حول قبر جدك إبراهيم، بمعنى أن قبر إبراهيم كان معروف للخلف والسلف، ومن باب أولى الحفيد هو أعلم بمكان قبر جده من عامة الناس. الذي يدلل على أن هذه الرواية كاذبة 100% الفحص الكربوني للحجر C14. الفحص الكربوني للحجر يقول بأن المكان بني 7 قبل الميلاد أيام هيرودس الأدومي، بالإضافة إلى أن كتب التاريخ تدل على أن المكان بني زمن هيرودس الأدومي 7 قبل الميلاد. نأتي إلى الحجارة كيف بنيت. هناك روايات 3. الرواية الأولى تقول بأن أهل هذه المنطقة أو الناس في تلك الفترة كانوا أقوياء أشداء، كان باستطاعتهم أن يقتلعوا الحجارة من مقالعها وينقلوها ويشذبوها بعد يعني اقتلاعها وينقلوها ثم يرفعوها عبر هذه المداميك. الرواية الثانية وهي رواية الفرنسيين التي يعني أخذوها من أحد طلبة العلم في جامعة القاهرة، محاضر في جامعة القاهرة فرنسي كان يحاضر حول بناء الأهرامات، فقال له أحد الطلبة المسلمين هناك آية في القرآن تقول فأوقد لي هامان على الطين، وأن بناء الأهرامات كان عبارة عن
يعني قوالب خشبية وطين من طينة الأرض، هو كان رمل في تلك المنطقة، هنا كان تراب أحمر، وكان يوضع معه آجر، ثم يعني يضع أنواع من الأعشاب وتكون على شكل قوالب خشبية فوق بعضها فوق بعض، ثم تضرم فيها النار 7 أيام حتى يعني تترك لتبرد، ثم تصبح صخور صلبة. هذه الرواية الثانية. الرواية الثالثة بأنه بلادنا كانت محتلة من قبل الفرس، وكان لهم معبد موجود في منطقة رامة الخليل، هي 1000 متر فوق سطح البحر، وهذا المعبد كان ضخما. ثم كانت هناك غارة رومانية على الفرس سنة 63 قبل الميلاد، فقاموا بهدم ذاك المعبد. وعندما جاء هيرودس الأدومي يعني 7 قبل الميلاد، أمر بنقل الحجارة من منطقة قيزون، المنطقة اللي هي قيزون البلد القديم، عبر اللي هي عربات خشبية تم نقلها عن طريق الخيول، ثم تم بناء هذا الحير بطول 60 متر بعرض 34 متر، بمعنى أن مساحة الحير هي عبارة عن 2 دنم أو 2040 متر. طبعا عدد المداميك لو عدينا 1 2 3 4 5 6 7 وفي الداخل 9، لم يكن للحير أي بوابة، وإنما كانت لها بوابة أو درجات داخلية تشبه البرك، يعني بمعنى أنه كان درج ينزل له من أعلى إلى أدنى من المنطقة الشرقية الشمالية، ما هو متعارف من صحن الحرم. فيعني تم البناء في عهد هيرودس الأدومي 7 قبل الميلاد. نعرف أنه أسفل الحير أو أسفل ساحات المسجد يوجد الغار الشريف. نعم. يعني تقريبا الغار، احنا بنعرف انه سيدنا ابراهيم عليه السلام هو اشترى الغار تقريبا اي سنه، واحكي لنا القصه الكامله عن هذا الموضوع. الرواية تقول أنه بعد حادثة إلقاء سيدنا إبراهيم عليه السلام في النار، أمره رب العزة عز وجل أن يترك مدينة أور العراق، ثم يتوجه إلى أرض كنعان اللي هي المكان الذي يعني دفن فيه سيدنا آدم عليه السلام حسب الرواية الأصح، والله تعالى أعلى وأعلم. يعني ما في حدا بإمكانه يعني يحدد لنا إنه الرواية صحيحة، ولكن هناك يعني بعض كتب التاريخ تشير إلى أنه سيدنا آدم عليه السلام مدفون في هذا المكان. سيدنا إبراهيم عليه السلام قدم من مدينة أور 2000 قبل الميلاد، واشترى مزرعة من عفرون ابن سوحر الحثي ب400 شاكل أو شاقل حسب الرواية، أو ب400 درهم من الفضة، أو ب400 مثقال من الفضة، والثلاث روايات واحدة، سواء كانت مثقال أو شيكل أو هي كانت عملت تلك الفترة الزمنية. طبعا هو اشتراها عندما ماتت سيدنا سارة عليه السلام، أو السيدة سارة عليه السلام، اشترى تلك المزرعة وفيها مغارة اسمها مكفلة، والكلمة مكونة من كلمتين هي ماك وفلة، يعني تعني المغارة المزدوجة، بمعنى أن المغارة كانت مزدوجة. ودفن السيدة سارة عليه السلام في المغارة التي هي على يسار القبلة. ثم لما مات تحديدا وين دفنها بالمنطقة هون؟ هي داخل الحير في الداخل، وليس يعني في هذا المكان، داخل الحير وأسفل المسجد. أسفل، نعم، هي على يعني أسفل حتى يعني من أقدامنا هذه. نعم. طبيعي هناك رواية أخرى تقول بأن كلمة ماكفل تعني الكفل والند والنظير، بمعنى أنها السيدة سارة عندما ماتت دفنت في إحدى المغارتين، ودفن ندها ونظيرها وكفلها إبراهيم عليه السلام في المغارة التي بجوارها. وعندما ماتت رفقة دفن ندها إسحاق بجوارها، وعندما ماتت لائقة دفن ندها وكفلها ونظيرها سيدنا يعقوب عليه السلام بجوارها. طبعا سيدنا يوسف أحضر جسده سيدنا موسى عليه السلام، وكان قد دفن في تابوت حجري كبير قد وضع في النيل، ثم أحضر من هذا التابوت أو احضر بتابوته من مصر ودفن خارج الحير في المنطقة هاي. نعم. أيضا أسفل المسجد، خلينا نحكي. نعم، هي أسفل الحير. طيب الآن إحنا بدنا نذكر الأسماء الأنبياء عليهم السلام وزوجاتهم اللي مدفونين في الغار الشريف. ذكرت بأن سيدنا إبراهيم عليه السلام وزوجته سارة وابنهما إسحاق وزوجته رفقة، وابن إسحاق ورفقة يعقوب وزوجته لائقة، وابن يعقوب يوسف عليه السلام مدفونون في هذا المكان، بالإضافة إلى سيدنا آدم عليه السلام عليهم السلام جميعا. ذكرت أستاذ نضال أنه تقريبا قبل 2000 سنة قبل الميلاد
أتى سيدنا إبراهيم عليه السلام إلى مدينة الخليل. تحديدا أتى إلى منطقة رامة الخليل وليس إلى تل الرميدة. نعم. يعني هو كان يقيم في فصل الصيف في منطقة رامة الخليل، هي نعم. 993 عن سطح البحر. طبعا بجوارها اللي هي منطقة خلة بطرخ 1020 وهي ثالث أعلى قمة جبلية في فلسطين. كان يقيم في فصل الصيف في منطقة اللي هي رامة الخليل، وفي فصل الشتاء كان يقيم في منطقة السبع حيث الدفء، لأنه كان يعمل في مهنة رعاية الماشية والأغنام إلى آخره. صيفا كان يأتي إلى الخليل لأنها كانت مصيف، وشتاء كان يذهب إلى بئر السبع لأنها كانت أدفأ على أغنامه وعلى نفسه من المنطقة التي تتساقط عليها الثلوج. طبعا ما في نبي من الأنبياء على وجه الخصوص يعلم مكان دفنه وجسده إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة، ولكن ما تواترت يعني عليه ألسنة الناس جيلا بعد جيل بأن الأنبياء الأربعة وزوجاتهم قد دفنوا في هذا المكان. طيب بعد هاي المرحلة إيش التاريخ اللي صار على هذا المكان وقبل إنشاء الحير من قبل الملك هيرودس؟ نعم، قبلها قد يكون يعني في زمن سليمان بناء حجري عادي، سلسلة حجرية تدلل على وجود يعني كان المغارة بناء بداخل. بسيط. نعم، في الفترة التي يعني حل فيها إبراهيم عليه السلام ضيفا على الكنعانيين، كان يعني هو يعمل في مهنة رعاية الغنم، وانطلق بدعوته اللي هي عبادة رب العزة عز وجل، هي عبادة التوحيد. ويعني وعظ الناس بأن يتركوا عبادة الأوثان وعبادة الكواكب والنجوم والظواهر الكونية الأخرى، لأن كان لكل قبيلة دينهم ومعبدهم، ومنهم من كان يعبد الحجارة ومنهم من كان يعبد الشمس ومنهم من كان يعبد القمر إلى آخره. في تلك الفترة يعني سيدنا إبراهيم كان يعمل في رعاية الغنم وعاش من الكنعانيين. طبعا المشهور بأن له زوجتين، سارة عليه السلام ابنة عمه، وهاجر عليها السلام يعني أحضرت من مصر، طبعا قدمت له كهدية. فترة طويلة كان هذا المكان هو عبارة عن غار أو نعم. مغارة بالعامية، تمام. نعم. ومن ثم تقريبا سنة 7 قبل الميلاد هيرودس الأدومي يعني حسب الرواية بأنه قام بنقل هذه الحجارة من منطقة نعم. اللي هي رامة الخليل، أو بناها من خلال قطع الحجارة من مقالعها ثم تشذيبها ثم بنائها، أو الرواية الثالثة والتي أرجحها بأنها عبارة عن قوالب خشبية وضع فيها طين وآجر وصلصال ونباتات أخرى ثم أضرم فيها النار حتى أصبحت بهذا الشكل. ثم جاء دور قسطنطين الكبير. طبعا الملكة هيلاني لا علاقة لها بالمكان البتة، ولم يكن لها أي علاقة بهذا المكان. الحير كان مبني ولم يبنى في فترتها شيء. طبعا قسطنطين الكبير كان من الذين دعوا إلى عبادة التوحيد، دين عيسى عليه السلام في تلك الفترة، ويعني حث الناس في فترة حكمه أن يتنصروا فتنصروا. ثم قام ببناء كنيسة في عام 333 للميلاد. بقيت الكنيسة على حالها حتى عام 555 للميلاد. تعرضت البلاد إلى هزة أرضية قوية، تهدم السقف في زمن الإمبراطور جوستانيان أو جوستانيوس، فأمر بإعادة بناء السقف مرة أخرى. وفي عام 614 للميلاد كانت هناك غارة فارسية كبيرة على بلاد الرومان. بلادنا طبعا تعرضت للاحتلال الروماني 63 قبل الميلاد حتى 636 في زمن عهد عمر بن الخطاب، عندما يعني كانت أجنادين وتم تحرير البلاد من الرومان في تلك الفترة. بقي المكان مهدما من 614 حتى 707 للميلاد. 707 للميلاد طبعا كان عبد الملك بن مروان قد أمر ببناء المسجد القبلي من المسجد الأقصى وقبة الصخرة، ومات قبل أن تكتمل، فأكمل البناء الوليد بن عبد الملك. الوليد بن عبد الملك عندما انتهى من بناء قبة الصخرة أمر البنائين والمهندسين بأن يتحولوا إلى هذا المكان. عندما حضروا إلى هذا المكان وجدوا المكان مهدما، فأخذوا يبحثوا عن تلك الفتحة التي تمكنهم من الدخول، ولكن ما كانت هناك فتحة، وإنما كان يعني حير أو بناء موجود. قد يكون المداميك العليا قد تهدمت، فيعني أخذوا بعملية الترميم بإزالة الطمي الموجود
الشيء كان بالداخل والشيء كان بالخارج. ثم أعادوا بناء المكان مرة أخرى مستخدمين نفس الحجارة القديمة التي كانت يعني تشكل بناء الكنيسة، وسقفوا المكان، والأسقف الثلاثة كانت تأخذ الشكل المروحي أو المصلب، والأسقف الثلاثة كانت بنفس الشكل. تعرض يعني المكان إلى ترميمات واسعة في فترات جميع السلاطين أو الملوك أو الخلفاء الذين حكموا المكان. في سنة 1099 للميلاد قام الصليبيون باحتلال بلادنا وحولوا المسجد الإبراهيمي إلى كنيسة. وفي سنة 1168 للميلاد قاموا بتغيير السقف الذي كان من خشب ثم بنوه بالشيد بصورته الحالية، وللغرب منه شيدوا قلعة وكانت مبنى الحكم الصليبي في تلك القلعة التي كانت ملاصقة للمسجد الإبراهيمي. في عام 1969 جاءت الجرافات الإسرائيلية ونسفت بوابة كانت جميلة جدا تأخذ يعني درجها شكل نصف دائرة، والبناء مملوكي من عهد محمد ابن قلاوون. وكان مكان هذه الفتحة الموجودة في الحير سور يفصل الدرج عن البيمار ستان المنصوري أو مستشفى أهل الخليل. طبعا بيمار هي عبارة عن مريض، وستان هي أرض، بمعنى أنه كان يعني كل المناطق التي يعالج فيها المرضى يطلق عليه اسم بيمارستان قبل أن يطلق اسم مستشفى فيما بعد. طبعا كان هناك متوضأ ميضأة المسجد الإبراهيمي، عبارة عن مكان بيوت خلاء زائد مكان للوضوء وبجانبه بئر للماء. هذا البناء هو عبارة عن اليوسفية. طبعا اليوسفية السفلى بنيت في عهد محمد بن قلاوون، ولكن العليا بنيت في عهد فرج برقوق. هذه البئر وهذه الحفرة حفرت في فترة 67 عند الاحتلال الإسرائيلي، وكان الهدف منها أن يصلوا إلى داخل المغارة من أجل أن يتأكدوا أو يسرقوا حسب الرواية، يعني أيها صح الله أعلم، من صحة وجود أجساد للأنبياء، فإن وجدوها يعني يتم نقلها إلى أماكن في الداخل المحتل. طيب الآن النصف الآخر نعم لبناء الحرم، لجدار الحرم، قلنا النصف الأول هو الحير. نعم. النصف الثاني بأي سنة بني؟ أكملت أنه في سنة 333 قسطنطين الكبير قام ببناء كنيسة. قلت بأنه جوستنيان 555 عندما تعرض المكان لزلزلة أعاد سقف البناء. 614 تعرض لغارة فارسية. 707 قام الأمويون ببناء الأروقة التالية: رواق الحضرة الإسحاقية وفيها المحراب، ورواق الحضرة الإبراهيمية وهو في الوسط، ورواق الصحن المكشوف، ثم رواق الحضرة اليعقوبية. ما كان في شيء اسمه رواق الحضرة اليوسفية اللي هو المكان هذا، وما كان في شيء اسمه رواق الجاولية اللي هو المنطقة الشرقية، إلا أنه في عهد الخليفة محمد المهدي والد هارون الرشيد عندما حضر إلى المسجد الأقصى بعد أن تعرض لزلزلة ضخمة جدا وتهدم المسجد الأقصى، وقال: إني أرى أن هذا البناء قد طال وقل فيه الرجال، فيعني أنقصوا من طوله وزيدوا في عرضه. قام بزيارة مدينة الخليل ووجد بأن هناك بوابة واحدة فقط لا تكفي لدخول المصلين منها، فأمر ببناء أو عمل الفتحة الموجودة في المنطقة القبلية للمسجد الإبراهيمي، والممر الذي يوصلها بالبوابة الشمالية للمسجد الإبراهيمي. طبعا هذيك بنسميها بوابة عين الطواشي، وهذه اسمها بوابة العين الحمراء، ولم يكن المكان قد سقف في تلك الفترة. وأمر بعمل الفتحة السليمانية الصغيرة التي تدخلنا من الجاولية إلى داخل المسجد الإبراهيمي. إن شاء الله يعني لما نصعد إلى المسجد سأشير إلى ذلك. أستاذ نضال، إذا بنلاحظ مع بعض إحنا هو موجود عندنا الأول اللي هو الحير، والجزء الثاني من سور الحرم اللي هو بني في العهد الأموي. طيب إذا بنشوف مع بعض في كمان جزء الثالث، يعني كأنه إضافة جديدة. هاي الشذروان العثماني أو التازير أو التصوينة، طبعا بنيت في العهد العثماني. أول 7 مداميك بنيت في عهد هيرودس الأدومي 7 قبل الميلاد. ال8 مداميك التي فوقها بنيت في العهد الأموي في عهد الوليد ابن عبد الملك.
يعني الحجر المختلف من حيث الشكل واللون والحجم والى اخره بنيت بالعهد العثماني. هو يعني كان شو غرض البناء منه؟ هذا تصوينه يعني حتى تمنع من يقوم مثلاً بتنظيف السطح من الوقوع. تمام، زي حماية يعني. طيب تمام، إذا متابعينا الكرام في قناة يلا معنا على فلسطين، بنكمل معكم من ساحات المسجد الإبراهيمي الشريف في مدينة الخليل في فلسطين المحتلة. حقيقة إحنا اليوم محظوظين موجودين هون في ساحات الحرم الإبراهيمي الشريف. بالعادة هذا المكان وهذه الساحات مغلقة أمام المصلين المسلمين، ولكن اليوم هو الجمعة الأولى من رمضان سنة 1442 للهجرة، الموافق 16 إبريل 2021 للميلاد. فلحسن حظنا الساحات هاي مفتوحة أمام المسلمين. هي بالعادة الاحتلال الإسرائيلي بيسكرها وبيخليها فقط أماكن للمستوطنين ولجيش الاحتلال بيضلوا بهي المنطقة. إحنا الآن راح نطلع على هذا الدرج ونسأل الأستاذ نضال عن تاريخ بناء هذا الدرج اللي بيؤدي إلى المرافق أو إلى ساحات المسجد العلوية من المسجد الإبراهيمي الشريف. طبعا قبل أن أجيب عن الدرج، نعم، أقول بأن المسجد الإبراهيمي مغلق طيلة أيام السنة ما عدا الحضرتين الإسحاقية والجاولية. طبعا يفتح المسجد الإبراهيمي 10 أيام فقط في السنة أمام المسلمين، اللي هي 4 جمعة في رمضان وليلة القدر ورأس السنة الهجرية والمولد النبوي العيدين. بالمقابل هناك 10 أيام أخرى يكون مغلق المسجد كلية ويفتح لليهود بشكل كلي. 10 أيام للمسلمين، 10 أيام لليهود. بنسبة 40% من المسجد مفتوح للمسلمين، 60% مغلق أمام المسلمين، وهي الحضرة الإبراهيمية والصحن المكشوف والحضرة اليعقوبية والحضرة اليوسفية مغلقة أمام المسلمين. هذه الساحة كانت مقام عليها حارة القلعة. كانت هناك قلعة وكانت هناك مبنى للتكية. في سنة 64-65 قامت الجرافات الأردنية بإزالة حارتي القلعة والمدرسة بهدف توسعة الساحة أمام الحرم الإبراهيمي وإبرازه ويعني تنظيم المكان أمام يعني الزوار. ثم تم هدم الدرج الذي كان في هذا المكان، وكان هناك متوضأ ميضأة المسجد الإبراهيمي، وبني هذا الدرج في العهد الأردني. المسجد الإبراهيمي له 3 بوابات: البوابة عين الحمراء، وبوابة اللي هو اليوسفية، والبوابة الشمالية التي تسمى بوابة عين الطواشي. كان الناس يدخلون إلى المسجد الإبراهيمي من خلال فتحة غير متقنة البناء، فقام الخليفة المهدي في عام 167 للهجرة بعمل مدخل عند السور الشمالي الشرقي بارتفاع 3.5 أمتار، فاحتاج الأمر إلى بناء درج وتركيب باب حديدي. طبعا الدباغ أيد ذلك، قال في العصر العباسي فتح الخليفة المهدي باب السور الحالي من جهة الشرق وبنوا له المراقي الجميلة من ناحيتي الشمال والجنوب. الذي يعني عمل البوابة القبلية والبوابة الشمالية وما كان بينهما من مردوان أو إيوان، طبعا كان غير مسقوف، ولكنه سقف في عهد محمد ابن قلاوون 720 للهجرة. أمر أبو سعيد سنجر الجاولي الذي كان ناظرا للحرمين الشريفين في تلك الفترة، وقام بعمل وبناء اللي هو مسجد رواق الجاولية نسبة إلى أبو سعيد سنجر الجاولي، وكان ذلك 720 للهجرة على نفقته الخاصة. وأمر المقتدر بالله ببناء القبة على ضريح يوسف عليه السلام. طيب تمام، كنا نعطي احنا هون نظرة تحكي لنا عن أسماء الحارات المحيطة مباشرة بالحرم. تمام. حارة المحتسبية، كانت هنا حارة القلعة نسبة إلى القلعة التي كانت مبنية في هذا المكان. كانت هناك قلعة بنيت في عام 1100 للميلاد. الاحتلال الصليبي تم في 1099 للميلاد. بنيت قلعة ضخمة هنا وكان فيها الحاكم العسكري الصليبي في هذا المكان. هناك حارة المشارقة يطلق عليها اليوم حارة المشارقة الفوق والتحت. هي في الأصل حارة واحدة، وإنما نتيجة التوسع العمراني أصبح الناس يبنون في المنطقة الدنيا والمنطقة العليا، فأصبحت حارة المشارقة العليا وحارة المشارقة السفلى. هذه الحارات التي كانت محيطة بالحرم يعني ملاصقة للحرم. مقابلنا حارة قيطون أو حارة أبو سنين اليوم، خلف حارة بني دار وحارة العقابة وحارة القزازين، ويعني هناك مجموعة من الحارات التي كانت محيطة بالحرم الإبراهيمي، هي عبارة عن 15 حارة. طيب تماما. أستاذ نضال، بالنسبة للسور اللي موجود هون هاي المنطقة،
هو ما بقي من القلعة التي بنيت في العهد الصليبي 1099 1100 للميلاد. نعم. حسب بعض المصادر أنه كان فيها تقريبا 96 غرفة، وبعض المصادر ذكرت بأنه كان فيها أقل من ذلك. وكان هناك بناء تابع للقلعة، برج القلعة نقل من مكانه إلى هذا المكان. وفي عهد الأيوبيين أو عهد السلطان صلاح الدين الأيوبي يعني كانت مدرسة، وفي العهد المملوكي حولت إلى اللي هي تكية سيدنا إبراهيم الخليل، ونقلت المدرسة من البناء الذي كان في تلك الساحة إلى هذا المكان، فسميت اللي هي مدرسة السلطان حسن ابن محمد ابن قلاوون. وهذا المكان طبعا هذه البوابة تسمى بوابة اليوسفية لأنها تدخل إلى اليوسفية، وبالداخل يوجد العنبر. العنبر هو عبارة عن مدرسة بنيت في العهد المملوكي. هذا البناء الذي أمامك هو بناء مملوكي، بدليل أنه الحير موجود في الداخل. إذا متابعينا الكرام في قناة يلا معنا فلسطين، نأتي معكم إلى ختام هذه الحلقة من سلسلة حلقات الحرم الإبراهيمي الشريف في مدينة الخليل المحتلة في فلسطين. اليوم تحدثنا معكم ومع برفقة الأستاذ نضال، تحدثنا عن تاريخ تأسيس وبناء الحرم الإبراهيمي الشريف، وعن الغار الشريف الموجود بأسفل منه والموجود في الأنبياء عليهم السلام اللي ذكرناهم. ترقبونا في حلقة قادمة إن شاء الله رب العالمين من حلقاتنا من داخل الحرم الإبراهيمي الشريف. شكرا لكم، ويلا معنا فلسطين. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب.